السلام عليكم بنياتي وليداتي خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. تحت الطلب المتتبعات واحد الفيديو كيطلبوا عندهم انفيكسيون في الرحم ديالهم، عندهم البروده وما خفاش عليكم، حنا قررنا ندخلوا على البرد. خاص النساء والسيدات يحافظوا على راسهم من البروده ديال الرحم، لانها بروده ديال الرحم كدير بزاف المشاكل، منها يعني الحريق ديال البول. العاده الشهريه كتنحصر ليهم، يعني ما كتبقاش تنزل ليهم مزيان، كتولي منحصره وكتدير الوجع ديال الطمث، يعني ديال ما قبل الدوره كيكون عندهم الوجع كثير. وغادي ندير لهم ان شاء الله هذه الوصفه، راها فعاله واقوى وصفه لعلاج البروده في الرحم وتاخير العاده الشهريه وازاله الحريق البول وتقويه المناعه، وحتى الافرازات اللي كتكون رائحه اعزكم الله كتكون كريهه، يعني الافرازات اللي كتكون لونها اخضر لونها اصفر، يعني كتكون واحد الرائحه كتكون كريهه، هذه كتكون من بروده اللي كتكون في الرحم. هذه هي المشكله ديالتها. وهذه الوصفه اللي غندير لكم راها وصفه قديمه من قديم الازل، هذه الوصفه اللي كتحيد هذه المشاكل ديال بروده الرحم. كيولدوا عليها كاع النساء اللي عندهم البروده ديال الرحم، راه كيحيدوا منها البروده ديال الرحم وكيولدوا عليها ان شاء الله. بسم الله تعالى بركه الله وعلى الصلاه والسلام على رسول الله. غنبدا لكم ان شاء الله بالمكونات ديال هذه الوصفه. اولا كاين عندنا الخزامه راه معروفه، هي لافندر. الخزامه راه غنيه على التعريف، كلشي الدول كيعرفوا ان الخزامه راه كداوي لهاد المشاكل كامله. وكاين ثاني مكون هو الشيح. الشيح حتى هو راه سخون وكيداوي المشاكل ديال تعفنات الرحم، كيكون عندنا شي تعفنات ديال الرحم راه كيداوي هاد الشيح، راه من داكشي. وزدت لكم واحد المكون مزيان اللي كتقويه المناعه، هذا المكون هو قشور ديال الثوم. هذوك الثوم كيكون احمر بحال هكايا، الثوم احمر. كناخذوا الوقت اللي كنبغيو نطيبوا به في المطبخ ديالنا، كنحتفظوا بالقشور. انا غنوريكم بنياتي، ها القشور هما هادو ديال الثوم. هاد القشور مليئين بانتيبيوتيك، يعني ضد الميكروبات. هذا راه كيقوي المناعه، هاد القشور ديال الثوم. من داكشي يعني كيديروها القدماء عندنا، كيديروا البصل الاحمر، ولا كان البصل الاحمر مزيان حتى هوايا. وكاين حنا اقوى وصف مكون هو هاد القشور ديال الثوم. والخزامه راه هي هذه، غنوريها لكم الخزامه، غنوريكم على الطريقه دوكا ان شاء الله كيفاش غنديروه ليها ان شاء الله. اولا كناخذوا، وما نسيت ما وريتكم هاد الخريقات. هاد الخريقات هما الفوط الصحيه، فوط صحيه ضروري حتى هما كنحتاجوهم هاد العمليه. فوط صحيه راه معروفين، سولوني بعض السيدات قالوا لك ملي كتجيبوهم راه كيتباعوا بدرهم الفوطه، راه كيتباع زينه، يعني فيها 10 الوحدات، 10 الفوط كيديروا ب10 دراهم كيديروا هاد. واللي ما عندوش هاد الفوط وعنده هاد البونسمون حتى هو مزيان، هاد البونسمون ها هما هي حتى هو مزيان لهاد الغرض. ها ما نسيت لكم حتى شي مكون، هذا هو المكونات. وزيت الزيتون، زيت الزيتون حتى هو غادي نحتاجوه ان شاء الله. هادو هما المكونات كلها ساهله، كتكون عندنا في المطبخ ديالنا ساهله ماهله، كتحيد لنا هاد المشاكل كلها ديال بروده الرحم. كنقول كرر عليها، يعني بروده الرحم اللي كيولي عندي سيلان، وهاديك البروده كدير سيلان، عزكم الله كيكون رائحته كريهه، تيدير حريق ديال البول، كتولي ما كتقدرش تحكم السيده في اعزكم الله في البول، تولي غادي للمرحاض جايه للمرحاض. يعني هذاك الشيء كيكون طارشها البرد، يعني البرد كيكون ديال هذه المشكله، وكيكون عندها الوجع، يعني الام في الطمث ديالها قبل الدوره الشهريه، تيكون عندها هذه المشكله. وكيكون حتى الدوره الشهريه ما كتجيش، كتجي واحد شويه، ما كتجيش بزاف من البروده ديال الرحم. وان شاء الله غننتقلوا الى المكون كيفاش الطريقه ان شاء الله. اولا كناخذوا واحد الكاس، اولا غناخذ واحد الكاس وغنديروا فيه واحد معلقه ديال لافندر، يعني ديال الخزامه، تكون نقيه وزوينه. هاد الخزامه راه زوينه، النوع الممتاز، تشرب كتصلح اي حاجه. كنديروا فيه واحد الكاس بحال هكايا، وكنديروا عليه الماء غليان. بسم الله، غنكبوا الماء الغليان على هاد المعلقه ديال الخزامه بحال هكايا، ونخليو نغطيوه
بحال هكايا، نخليوه نغطيوه على جنب ونخليوه حتى يطلق. وغناخدو واحد السطل اللي غنديرو به حمام بخاري ديال الخزامه. غناخدو واحد تقريبا 2 معالق ديال الخزامه بحال هكايا، يعني 2 معالق ديال الخزامه بحال هكايا، وغنكبو عليهم الماء الغليان، ولا نغليو واحد دقيقه ولا 2 ولا نديرو الماء الغليان بحال هكايا. نحطو عليه الماء الغليان وغنغطيو حتى هوايا باش يطلق لينا مزيان. وغادي نوجدو لينا هذيك الطريقه الاخرى ان شاء الله. هذا دوكا درنا ليها هوايا الماء الغليان، غنحطو على جنب. ها هوايا غنحطو على جنب ونغطيو ونخليوه. وغنجيبو ان شاء الله مقلاة. هاد المقلاة بحال هكا غنجيبوها بحال هكايا. هانتوما درنا هذا الماء، هذا الخزامه ديال الشريب، هذا غنشربوها ان شاء الله. ها هي وغنديروا الخزامه اللي غادي ان شاء الله، هذه اللي غادي نديروها حمام بخاري. وغناخذوا يعني خزامه، يعني 2 معالق ديال 2 معالق كنحطوهم هنايا. هانتوما كتشوفوا طريقه من داك الشيء. وغنجيبوا الشيح ديالنا حتى هو غناخذوا منه 2 معالق بحال هكا، 2 معالق بحال هكايا. وغنديروا هاد القشور ديال الثوم. ها هما القشور ديال الثوم، كلشي ليهم راهم مزيانين. هاد القشور ديال الثوم ها نتوما كتشوفوا، ها هما القشور ديال الثوم. اش كنديروها بنياتي، كنكبوا عليهم، يعني كنديوهم الفوق البوطه، نسخنهم مزيان تيسخنوا. وعاد ان شاء الله حتى من هذه اللي كتكون هذه ما نلوحوهاش، يعني حتى حاجه ما كنلوحوها. يعني هادشي كله بحال هكا خفنا من هادو، يعني الا نسينا يعني يكون يدق لينا هذاك الخلقه ديالنا، نحيدو هادو نخليو غير القشور. ها هما هي القشور، هما هادو، ها هما هي القشور والخزامه والشيح. هاد الطريقه راه ديال جدودنا القدامى. غنديهم على النار غيسخنوا مزيان. ملي غادي يسخنوا مزيان عاد غنتابع معكم ان شاء الله. هما حطيناهم فوق النار حتى كيسخنوا مزيان. الخزامه والشيح والقشور ديال الثوم يسخنوا مزيان. ها هما فوق النار حتى كيحسوا بهم راه سخنوا. هاد القشور ديال الثوم راها مزيان الانفيكسيون، كمزيانه الميكروبات اللي كتكون عندنا في الرحم ديالنا، راه زوينه من داكشي. ها هما ملي كيبداو يسخنوا اش غادي نديرو، غنجيبو زيت الزيتون. ها هو ونكبوا على هاد الشيء، نديرو زيت الزيتون ولا كنديرو زيت القطران. كاين اللي كيديروا زيت القطران ولا نديرو زيت الزيتون بحال هكايا. ها هما درنا زيت الزيتون بحال هكايا. هانتوما كتشوفوا، هانتوما كتشوفوا كيفاش كتسخن. كيسخنوا مزيان، يكونوا يسخنوا حتى كيوليو يطرطقوا هاد القشور مع هاد الشيء. وكنديروا زيت الزيتون باش نعززوا هاد الخليط مزيان. ولا خاصنا زيت الزيتون كنزيدوا زيت الزيتون بحال هكا. راه غنزيد شويه زيت الزيتون. هذه هي الطريقه. الريحه ما نقولش لكم واحد الرائحه من داك الشيء طالعه. هانتوما كتشوفوا واحد الرائحه قويه من داك الشيء ديال الخزامه. صافي وغنطفي عليه دوكا. انا طفيت عليه، ها حيدتو مع النار. اش غنديروا بنياتي، ها نتوما كتشوفوا غنجيبوا الخلقه اللي قلت لكم، يا اما هذه يا اما هذه. غنوريكم هذه باش تسهل عليكم ونوري لكم. بعد ما حليت هذا الشاش يعني البونسمون، كنديروا وسط منه هذا الخليط كله اللي درناه. ها هو هانتوما كتشوفوا درنا كامل لحدو سخون مزيان. الطريقه باش تكون سخونه مزيان. ملي كتكون سخونه مزيان كنكمدوها بحال هكايا. هاد الطريقه اللي كنديروا لها بحال هكايا بحال هكايا. هانتوما بنياتي الطريقه اللي غنوريكم اللي كنديروا بكري بحال هكايا.
ها هي درنا هاد كموسه هادي اش كنديروها حدا سخونه، راه سخونه مزيان، كنديروها سخونه مزيان وفيها زيت الزيتون وفيها داكشي، كنديرو نوليوها ديريكت للمهبل ديالنا، يعني في البيكيني ديالنا اعزكم الله كيدار بحال هكايا. وهذه امتى كنديروها بنياتي؟ بعد ما كنشربوا هذا غادي غنصفيو هاد الخزامه اللي هي خليناها يعني دارت، غادي تصفيها السيده وتشرب هاد الشيء قبل النوم، وغدير حمام بخاري بهاد السطل اللي درنا. ها هو كتشوف السطل ديالنا، ها هو حمام بخاري كتبرك عليه هنا، وكتبدا هاد البخار كيطلع عليها مع سترتها غدير هذا هو الاول ديرو، وتدير من بعدها غدير هاد الخريقه اللي غنوريتها لكم هادي، وتشرب الكاس تاع الخزامه. ثقوا بيا غديرها 3 ايام متتابعه، ثقوا بيا وما تشوف لا برد والو، ما تنعس وتدفى. ثقوا بيا ما يبقى عندك حرق ديال البول، ما يبقى عندك الانفيكسيون اللي كاينه في البروده في الرحم، ما تبقى والو. يعني من داكشي هذه الطريقه ديال الاجداد ديالنا، راها طريقه فعاله من داكشي. وهذه ديريها تحت منك، يعني ملي تنعسي ديريها في البيكيني وتنعسي بها حتى الصباح غتلقاي الا كان عندك البروده ولا عندك افرازات خايبه غتلقايها يعني مليانه بداك الشيء اللي عندك في الرحم ديالك، غيتصفى من الخبات اللي كيكون يعني من دوك الافرازات الخايبه، من البروده، من داك الشيء. ما نقولش لك بنياتي سخونه من داك الشيء. الطريقه راه كيديروها الاجداد ديالنا، وتقدر ديري حتى هذه تعمريها، لا عاودي تقطعيها بالمقص من جهه وتعمريها. انا وريتكم هاد الطريقه باش نسهل على بنياتي باش يشوفوا اي حاجه يشوفوها على العين ديالهم. هذه هي الطريقه المثلى الزوينه ديال اقوى وصفه لعلاج بروده الرحم وتاخير العاده الشهريه وازاله حريق البول وتقويه المناعه. ثقوا بيا، وحتى الافرازات الخايبه. هذه هي الوصفه اللي وجبت لكم اليوم. وملي كتحيد هاد الشيء، هاد المشاكل ديال حريق البول وتحيد هاد الشيء، راه السيده اللي عندها هاد المشكله وما كان مانع ديالها هو هاد الشيء هو المانع ديالها ديال الحمل، كتحيد هاد الشيء راه كتحمل ان شاء الله باذن الله تعالى. والى اللقاء بنياتي، والله يحفظكم ليا وينجيكم ليا والله يخليكم ليا بنياتي متتبعين ديالي. يعني كنحبكم، كنموت عليكم خارج الوطن وداخل الوطن، من جزائريات، مغربيات، تونسيات، عراقيات، اي من دوله، انا كنحبهم وكنموت عليهم. والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.